صباح الخير عليكم البنات، كي راكم غزالات؟ لاباس؟ الحمد لله عليكم. والله البنات سمحوا لي على هذا التاخير اللي درته. ديجا كنت شويه عيانه، كنت مريضه. مرت واحد المرضى. غير ربي جابها سلامات. هذاك العيا وهذاك الرحله ومول الدار ديجا عاده في لوبيتال. ما كنتش نقدر ريسبيري، مش عارفه ماش. قال لي الطبيب، قال لي سي با لازم، قال لي بالك من الريحه تاع البنتوره، مانيش عارف. انا عاده في لي زاناليز البنات، سمحوا لي. والله غير توحشتكم بزاف بزاف، توحشت كاع البنات. وسمحي لي امل باش ما عيطلكش، والله ما قعدت راني توجور لوبيتال، توجور مع سبيطارات. والله غير سمحوا لي وربي يجيب الخير، ونتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وقعدوا معايا البنات. اني غاديه واحد المغازان، نشري واحد السويلحات وان شاء الله يكون خير. هذه هي الباتيمون اللي في الوسط البنات، نسكن فيها. كي بغيت نقول لكم البنات، راني غاديه لوكلير. صافي سيمين شريت واحد السويلحات، واللي يشري فوق 100 اورو يعطوه الفونتاشا تاع 35 اورو. قالوا لي روحي لو 15. صافي اليوم راني ماشيه باش نجيب هذيك 35 اورو. وقعدوا معايا البنات. بغيت نقول لكم البنات، كانت واحد لاكريز عندنا ديجا، عندنا تاع الركبه، راهم دايرين لا غريف، غريف جينيرال. مكاش ركبه، مكاش لي مترو، مكاش لا غوار. زعما كارثه. والله غير كارثه مع الركبه، مع الناس، مع باري فيها الناس بزاف. ميم لا فواتور كاين البوشون في الطريق، ما تقديش باش تخرجي لا فواتور. اليوم صافي ديمونش، الناس ماهمش بزاف. بونجور. بنات راني دخلت الاكسيو ولقيت هاد لي بلا هامولينا كاين دوري. هادو سي 4.95، وهادو كانوا بكري قدام، كانوا من عام الاول. هادو عاودوا جابوهم هاد العام، ديت منهم كانوا غوش. كاين هذا سي 6 اورو، هاو ندوري. لا هادو كبير، هاو وينا. شوفوا البنات، هادو لي باز من الفوق يجيو دوري. شوفوا شحال شابين. كاين هكا كبار، سي 5 اورو 95. عمرنا ديروا فيهم لي فلاور، ديروا فيهم اي حاجه. شابين. باغي ندي هادو زوج. شوفوا البنات، هادو الكسرونات كبار، هما وينو. شوفوا شحال شابين. لا سوب سي 8.62 تقال زوينين بزاف. الحوايج الاخرين كلشي راه مكان والو، ديجا ما خرجت بكري اليوم. هذا فاني عجبوني غوش، مش عارفه لي بري شحال. كاين هادو كبار، هما وينا سي 15.95.
هادو لي بلا اون فور هما وين اون بلون سي 3.59 €. ها هو بقى عندي ثاني واحد هما وين راكم تشوفوا فيه. كاين هادو 3.89 €، هادو بزاف. والبنات هاد السيرفيس تاع المغارب ها هو وينه يجيو ندوري، راني شيت منهم في الدار وخرجوا لي زوينين بزاف. ما درتهمش في لا ماشين مي غسلتهم بيديا. البري تاعهم جو كوا مش عارفه وين هادو فيهم 7 كوفرتور طوندونس. هما مش عارفه البري تاعهم ولا جو كوا سي 5.99 €. هادو ندوري كاين ندوري كاين هادو نوار كاين هادو اون بلون. انا ديت من هادو خرجوا لي زوينين وديت واحد المغارف صغار راهم مكانش ثاني ندوري. هادو لي طابوري تاع السالفوجون تاع الحمام هما وينه سي 4.98 €، 5 €. ندي واحد. ديت هكا نغير نتانا. راكم تشوفوا البنات هذه بورتمونجي سي 1.49 €. هذه ميم تجي تجي اون فور، ديريها في الفور. سي 1.49 €. شوفوا البنات هذه انا عندي زوج عند ولدي شريتهم. هادو ديروا فيهم كسوة تاع الشتاء ولا كسوة تاع كيجي الصيف. انا دايره فيهم كسوة الصيف ابخي نبدل ونديرهم تحت السداري اون بلاستيك. هما فيهم هاد الجرارة. ملاح هادو بصح مش عارفه البخي تاعهم. مش عارفه وراهم دايرينه. هادو ملاح البنات مام لي ليبر لي كايي ديروا فيهم لي كايي وخديهم تحت السداري. شوفوا البنات هادو فوتوفور تاع الفلا غادي نديرو فوقهم تاع الشمعة. ديرو هنا في وسط الشمعة. هما فيهم لي كولور سي 1.99 €. وهاد الصغار وهادو هما ثاني هذاك دي فلور فيهم الغوز والبلو سي 1 €. هادو هما لي كولور كاين الروز كاين البير. شوفوا البنات هاد الكوفري دوف سي 4.44 €. جيل بوش افيك لي بارفان افيك ديودورون. هما هاديك البارفان تاع الشمعة دا حاطينه. السلام عليكم البنات، كي راكم؟ لاباس عليكم؟ والله غير توحشتكم بزاف. وسمحوا لي على التاخير اللي درته باسكو راني عاده ما كملتش البيوت، راني عاده ما درتش البنتوره وميم طون الدار عاده مريض وطحت فاني انا مرضت. والله غير عييت ونطلب منكم السماح. واليوم جبت لكم هذا النهار جديد بفلوق جديد ان شاء الله يعجبكم. كما قلت لكم راني
خرجت الصباح وشتو وين رحت الاكسيون و لقيت فيها صويلحات ملاح. هادوك لي بلا كنت باغا نشري هادوك واحد لي بلا كانوا هكا بلا فوق بلا ما لقيتش منهم، روحت على جالهم باش شريت صويلحات صغار كيما كيما هادي بور لي زيو بور لا فاتيك. هيا وينه هادي كريم، ها هو التيوب وديريها في التور تاع عينين. هي كريم بور لي زيو كيما هادي ثاني اونتياج، نعاونو رواحنا بالانتياج. هيا وينه نيفيا، هادي اوسي ميم اكسيون، هادي م اكسيون. وشريت هاد لي ماسك اوسي، هما وينه اكسيون راها حاطه بزاف تاع لي ماسك، ديجا شريت منهم المره اللي فاتت وعجبوني. هما وينه هادو لي دو جو كرو 1 سي موان شير. صافي هذا وهادي جاتني 6,50€. هادي اوسي شريتها 1,20€ جو كرو، ولا ما عقلتش على البري. دوف ها هو وين. اوسي شريت هاد لاباري تاع راك تشوفوا فيها ابيلاسيون بور رجلين، شريتها 7€، سي موان شير 6,90€ و 7€. مليحه هادي فاني. ابخي شريت هادي، روحت رحت للماغازان. ابخي البنات روحت للماغازان لسي لوكلير. لوكلير لا سيمين باسي كنت دايه 100€ تاع صوالح وعطاوني بون داشا فيها 35€. ابا رحت شريت شويه صوالح و ميم طون شريت هاد الشامبوان. هذا زوين البنات، هاد الشامبوان والله يخرج لي شعري، ميم البناتي خرج لهم سوبر سوان. ها هو يلساف اورانج، فيها لا كريم هيا بالزيت العنب ولي فيتامين وكيراتين فيجيتال. هذا شريته 3,50€، وهذا 3€. هذا والله ما عقلت شحال. هذا بور لي سوان بور لي بوينت، كي نغسل شعري كاع من تحت ندير هاد لا كريم. وشباب هاد البنات يسيو هاد الشامبوان غزال على الشعر، عجبني بزاف. هادو شريتهم لوكلير. بغيت ندير لكم ان فيديو في لوكلير بصح الناس بزاف. هادو هما. وهاد البورتموني او ميم طون بورتفوي. هذا شريته بارفوا، المره اللي فاتت كانوا دايرين واحد لا سيمين فاتت كانوا دايرين بروموسيون موان 50. هذا كان يدير 19,99€، صافي 20€. شريته 10€، راني عاده ما استعملتهاش. ها هو الكتان تاعه جيروندان و ميم طون منها كوير، عجبني. وشريت هاد الساك اوسي بارفوا. ها هو وينه شريته 30€. هذا وهذا شريتهم لا سيمين باسي. هو الساك. لقيت البنات واحد لي فاليز وساك صغير بور باش الانسان يفواياجي، لقيتهم بصح غاليين شويه. لو دو جو كرو 180، بالك يديروا بروموسيون موان 50 ولا نوض نشريه ان شاء الله. راني مسافره ودوك نقولكم راني ماشيه. ها هو وين الساك. هذا شريته 30€ بارفوا.
en même temps بيلاتينا كي خرجت من اكسيون روحت لزارا. ها هو وينه شريت هاد البول. انا عجبني المونش تاعها عريض، راكم تشوفوا البنات جاي عريض. عندي واحد البنطلون كيما هكا نواري بلون جاي لارج، نلبسه معاها. وشريتها شريته 30 اورو، سي 29.95، صافي 30 اورو. ها هو وين جاي هنايا طالع، شوفوا شحال و الاستيك تيسي تاعه. هو يبان هكا كوبي البنات، بصح كي لبسته جاني مهود على البنطلون. ها هو وين المونش تاعه، شوفوها، شوفوا شحال عريضه المونش تاعه، وهنا دايرين فيه كل الاستيك. وشريت هاد الليكات، هاهي وين شريتها موان شير اوسي مزارة. هاهي جايه كول، شريتها 13 اورو. هاهي الليكات جايه طويله، تجي حتى لتحت. هاهي لي مونش اوسي عراض او نوار، نلبسها بلي بونطالون. ديجا شريت ان بونطالون اوسي مزارة، وهنا جاي هاد الكول جاي عريض البنات، ما جايش هكا، ما نبغيش انا هذاك الساري، جاي كي شغل لارج. هنا فيهم لي كولور البنات، فيهم الكري، فيهم البلون، وفيهم النوار. انا بغيت نجيب واحد اون بلون، بصح خلاصولي الفلوس اللي كنت رفدتهم، مع شريت فانيش في مصروف للدار. وهاد الفولار ها هو وين البنات، صافي 20 اورو. شريته من المغازان برومود، كنت تشوفوا برومود. ها هو وين الفولار جاي كبير، باسكو راني شاريه بونطالون كيما هاد تيسي، بغيت نشري لا فيست ما لقيتش قدي. جايين عندهم لي فيست كيما هكا وجايين لارج مع البنطلون. نبغي ندير اون فيست تكون طويله. شريت هاد الفولار البنطلون كيما هذا وهو غري. والبنات شريت هاد الجين، هو وين اوسي مزارة، شريتها 30 اورو. هنا المشتري لقى لي بنطلون. انا ندير البنطلون بصح ندير مونطو حتى لتحت، ما نديرش الكوبي مع البنطلون. راكو عارفين البنات سي لارج. ها هو وين سي لارج فاني اسلامي قلنا هكا نستروا رواحنا بلا لقينا الله. ها هو البنات، هذا ونلبسها مع هاد الليكات النوار. وعندي واحد لافيست حتى من بعد نوريها لكم. شريتها في نهار اللي جيت شريتها، هي جايه بالكريش وجايه طويله شويه حتى للركبه. هادو هما البنات المشتريات تاوعي اللي شريتهم، ان شاء الله يعجبوكم. ابخي البنات نوريكم واحد الحوايج شريتهم اكسيون صافي سيمان وخرجوا لي بيان. واحد لاباري فيها الميكسور، فيها كاع الحوايج، من بواط شريتها 13 اورو. قعدوا معايا البنات دوك نوريها لكم. البنات كما قلت لكم قدامنا ندخل في هذا الموضوع، باغي نفهمكم على هذا التريكو اللي شريته. هذا البنات انا ما نلبسوش هكا مع لي بونطالون، نو. انا عندي هذا وعندي سروال نديره لارج، و ميم طون عندي مونطو حتى لتحت. لي مونطو تاوعي كاع حتى الركبه تحت، حتى لتحت كاع تحت. انا ما نديرش هكا البنات، ما نديرش هكا البونطالون يكون تيكو يكون كوبي ونخرج، نو، ما عنديش هذه البنات. هذا اللي بغيت نقولها لكم.
البنات هاد لاباغاي اللي شريتها هي من اكسيون، شريتها لا سيمين باسي. هيا وينه، هيا وينه، شوفوا فيها هنا وين طحني القزبر ولا بصله ولا حاجه اللي تبغي تطحنيها هنايا. هيا وينه، ما مطحني كاش فاكهه ولا. هيا وينه، هي تاعها لاباغاي، هي تاعها. وخرجت لي البنات زوينه، طحنت لي بيان الحوايج زعما، خرجت لي كيما كنت حابه كيما هكا. وكاين هادي اوسيلي باش تخلطي بها، وكاين هادي فاني تاع الطحين راني درت فيها بليزيور فوا. هيا وينه هكا. وكاين هادي اوسي هكا هكا، و ميم طون ديري لابريز وراك طحني هنايا. وكاين فاني هادي هكا باش والله شريتها مواشير، شريتها 13 €، شريتها من اكسيون البنات. واليوم كي رحت الاكسيون راني ما لقيتهمش هادو، كنت باغا نشري وحده ما لقيتهمش. هادو هما البنات لي الحوايج اللي شريتهم هاد اليوم ولا سيمين باسي. وميم طون هادي شريتها فاني من اكسيون. هيا وينه، هذه مليحه ديري فيها، تحمي فيها في الميكرووند. يجوا وليدات ريطار ولا ديري لهم هنا ماكلتهم، تحطيها لهم في الفريجيدير كي يجوا يسخنوا وحدهم وياكلوا. وجبت غير وحده باش نجيب زوج ولا ثلاثه، جبت غير وحده حتى نعاود نرجع ونجيب منهم. عجبوني هادو. او ميم طون الماكله اللي تبقى ديريها ودخليها في الفريجيدير ثاني بلا ميكرووند، قادره باش تدسي فيها الماكله. هيا وينه، هادو هما البنات المشتريات تاوعي اللي شريتهم. وسمحوا لي البنات في هاد الريطه اللي درته، وسنوني كاين مفاجآت هاد لا سيمين ان شاء الله. راني باغي نبعث لو دي كادو تاع امال وتاع نونا، وي ماشي في المغرب. امال مش عارفه شكون الاخرى، نونا، وي نونا. نزفت لهم حوايجهم وباش فاني ندير هذيك المسابقه اللي كانت باغيت لي، راها عاده قاعده في رقبتي باسكو راني مسافره لبنات بالك هاد الشهر ان شاء الله. باغي نخليها لكم مفاجاه ان شاء الله. طلبوا ربي ان تكمل لي هاد الشيء اللي راني ناوياته. مع السلامه. البنات في واحد المارشي كي رحت لقيت هاد لي كلاكيت كنت تشوفوا فيهم تاع البلاد تاع البحر ولا تاع البلاد، لقيتهم 50 سنتيم. شوفوا شحال شابين، والله لقيتهم 50 سنتيم. هيا وينه، شريت وحده، شريت زوج، شريت وحده لبنتي وحده ليا. هي شوفوا البنات فيهم هذه دخلي هكا الصباع ويقعدوا هنايا هكا كي شغل دي باك في الصبيعه تاع الرجلين. هيا وين واحد المكازا هنا حل حدايا اسموه بولونجيري، ماشي بولونجي، بولونجيري، وي بولونجي. هيا وين شريت من عند هذا سي 30 €، 30 ou 40 €، 40 €. فيها السيشوار. هوا وين كنت تشوفوا البنات. هيا وين البنات حلاها تشوفوا. هذا ما سيتاش.
السيشوار شحال شباب. فيهم هاد الريشات ثاني رايني. مازال ما سيتهمش البنات. شريتهم فيهم نقولكم شريتهم 30 و 40 جو كرو 40 لي دو. راهم بيهم بالصاك تاعهم. لا مارك سي فايني. فيه زوج، فيه ليسور وفيه سيشوار. هي كلها فاليز هكا كي تنبغي تسافر ولا ديروهم في صاك وكابا وتسافري بهم. ان شاء الله هاد المشتريات تاوعي يعجبوكم، وما شاء الله عليا وما شاء الله عليكم نتوما، وان شاء الله نطلب لكم ان شاء الله الهنا والصحه ورضا الله ورضا الوالدين. هذا اللي نتمناه لكم البنات. كاين جوج صوالح، الله يكون راضي عليكم والوالدين يكونوا راضيين عليكم. ومع السلامه البنات، ودمتم في رعايه الله.